جميلة وكانت أجمل بضيوفنا الكرام، ضيوف منطقة تبوك. نورتم تبوك جميعا ونورتم مجلس أخونا إبراهيم بن عليان الرموثي البلوي، خاصة ممثلة في قناة أخونا مبارك بن سيف الدوسري الإعلامي المعروف، وكذلك أخونا الإعلامي حمد اليامي. الله يحييكم من ممشاكم إلى ملفاكم، نورتم تبوك في كون تبوك تكون أول نقطة في مزايين الإبل. كذلك الشكر موصول للشيخ فهد بن حثلين، الله يحفظه ويحفظكم جميعا. وتكون البداية إن شاء الله مع بعض الشعراء، فيكون الأخ أول شاعر يكون الأخ عيد بن سليمان مسعري بن عبد الرحمن مشاركة بهذه المناسبة الطيبة. الله تفضل. دي مشاركة ورد على الشاعر فالح رشيد البلوي، يقول: البارحة يا وجودي وج دراع القليب اللي تهدم معلوه على جمته، عليك يلي قريب ولنت مني قريب أبعد من اللي مضاورها على خمته، الشوف ما يدركه خايف كما خوف ذيب، أرسل مراسيل تشب الود ما همته، ريما رماني برمش العين لأنه يصيب تحت المحاني ودق القلب في صمته، أقفى كملي على ما قيل ما به نصيب، والبعد يبني الجفا والسمع لي صمته، والوقت ما يرحب الوجعان لو ما يطيب، اللي يجروحه من أسباب الرجا سمته، وشلون نلقى الطبيب اللي وصابه بطبيب، اللي يجيب الدواء ويقول في ذمته، يعيد جرح الهوى مثل الهوى ما يشيب، ترقص له غصون تحت غصون ما لمته، بعثرت معنى القصيد وقبل وقت المغيب، بعثرت معنى القصيد قبل وقت المغيب، ولميتها يوم فج الصبح في غمته، من يقدر يفسر حلوم السفر للخطيب اللي على منبر التفسير في عمته، حلوم فيها خيال يشب نار النصيب، والحظ فيها طويل ذراع ما همته، وايامنا في عجل والعبد فوقه رقيب، يعلم علاماتك ان النفس في رمته، يعيد شاعر لك بالشعر قصر ونصيب، وكلا يورد محاريفه على يمته، حبيت اوجه لك من الشعر قافا مهيب، يرقى سما الا سما والحرف من ضمته، يعيد يا بعدها يا قربها للرقيب، والعذر مثل الجبل والسر في قمته. ابو ياسر فالح السميري، ورديت عليها اقول: يا مرحبا يا ابو ياسر وللذيب نسمع نحيب، وانا بخلايه وجوالي على مصمته، فزيت من صوتها اللي ما يسر الحبيب، ويقمت بالطعنه اللي بالصميم اعمته، وخليت نار التوجد في ضلوعي حطيب، ودعيتها جوز شعري يلتفت يمته، ذكرتني يا ابو ياسر والمفارق عطيب، بالجادله اللي طغت بالحسن متزمته، جمالها طاغي انورد في شي رهيب، والصدر تفاح توه مثمر بزمته، وسواد شعره ظلام وبوسط ليل مهيب، ما تغيز الشعر الاسود غير من شمته، والطب يعجز عن جروح الهوى ما تطيب، اللي يطعونه خفا اللي يطعونه عميقه بالخفا دمته، حتى الطبيب المعالج من صوابه صويب، سماعه القلب تسمع دق متشمته، يا فالح الحب والفرقة شرار رهيب، يا فالح الحب والفرقة شرار ولهيب، يرقص له الشوق وحلوم الغدر طمته، ويقنت انك من الشعار طرحك مصيب، تفج صدر القصيد وتبحر بغمته، من يقدر يميز وجيه الفرح والشحيب، غير النفوس الفقيرة تشارك بلقمته، وختامها يا كريم اطلبك وانت المجيب، تكتب لنا الخير وكلن يهتني بقسمته، تكتب لنا الخير وكلن يهتني بقسمته. الآن مع مشاركة مع الشاعر أحمد الشيخي. الحال متضايق ولا هو سالي، الحال متضايق ولا هو سالي، والشمس باخر حزة العصرية، والهم زود حالة الغربالي، على الفرج ما ظن جالها نية، قد تتجه للبر ريح بالي، علي أجدد حالة النفسية، سريت يوم النجم شفته دالي، أقطع رمال البيد فالبرية، وشوف لي ضلع طويل عالي، بالجيب يوم الجيب وجه ضية، وقفت وانا في الفجوج الحالي، ارتب ابياتي على برثية، اكتب على حظي وكبر اهوالي يوم ان حظي مات بالكيدية، اكتب على حظي وكبر اهوالي يوم ان حظي مات بالكيدية،
إلا وزول متجه لقبالي، ظنيتها من السماء حورية تمشي وصوت الرجل بهك الخالي، تميل في مشياتها ميلية، الشعر كنه صبة الشلالي، يلعب ليا من هبة الغربية، والخصر راحل كنه وضعها خالي، ما كنه إلا المرسم المبرية، والردف كنه جرة الفوالي، والصدر بارز حالته مروية، ورموشها لفيتنا وظلالي، من القمرة اللي فوقنا علوية، وخدودها وعيونها النعاس لمرسالي، أموت في نظراتها السحرية، لقيت فيها روعة الترحالي، لقيت فيها روعة الترحالي، وأشوف فيها للعشق مارية، وخدودها شمس تضوي الجالي، أو بارق في الليلة الغدرية، والشفة اللي على الجمرة تختالي، مرة حمار ومرة وردية، تجلس وقوس الظهر فيها أحوالي، طويلة في الجلسة العذرية، في همسها تضيع كل أقوالي، يفوح منها ريحة عطرية، قلت الاسم يا مهجتي والفالي، قالت أنا يا فاتري مرعية، قلت أقربي وسقيك من فنجالي، قالت سقاك النوى من عالية، سألتها وش قربك لدلالي، دامك رفضت تدلها المرهية، قالت عرفتك وانت شخصنا غالي، الشاعر اللي تحبك القافية، وانت يمينك تردع العيالي، واجدادك اللي فعلهم فالهية، يوم ان عينك دمعها مالي مستغربة يا راعي الجاهية، قلت افهمي ما ينشده موالي، يوم الزمان مكبلنا رجلية، في ذا الزمان اللي يحوز اموالي، ينحب لو انه شبيها الحية، والاجودي لا صار جيبك خالي، ما لخوي لو كان نارها حية، واحتر تميز زمرة الختالي، والصادق اللي صافينا فنية، واللي يجيب العلم والجمالي، تغيروا في تقنية عصرية، واصبح قروب الخلق فالجوالي، معادبه جمعه على زولية، وقفت مبادئنا مع الرسالي على نظام الغزو الفكرية. وقفت مبادئنا مع الرسالي على نظام الغزو الفكرية، وارضى العرب تغرق بدم قتالي، تدمرت بالحزب والقومية، الغرب تدعم كل حزب الحالي، والروس تخسف من جهة الشرقية، ويا رب ترحم حالة الأطفالي اللي نشوف أجسادهم مدمية، ويبقى الأمل والنصر بأمر الوالي، السيل يقبل من صحبة صيفية، لكن دامك جيت يا المنزالي بخرج عن الموضوع بس شوية، أباخذك وبحضرك طوالي وانسى همم الحالة الببلية، قالت دخيلك تستريح قبالي، دامي ظهرت وحالتي مخفية، قلت اشرحي لي لا يزيد هبالي، قالت انا في واقعي جنية، قلت ادخليني وادحري عذالي، واكتب غزل وبدل المرثية، مدام فيك الغنج بي احتالي، تبختري يا قرها العينية، قالت خذ اللي في يميني حالي، واشرب حليب الدر في الغيبية، وابوي حاكم ديرة المدهالي، تعال واخطب والبخت في دي، وشوف نور الصبح جاب توالي، واصبح تميز وش هذيك وذية، الا مكان البنت اصبح خالي، يا ليتها ما جاتنا الفجرية، قعدت انادي على ترحم حالي، تكفين رد الصوت يا مرعية، اقفت ولا به من يجيب سؤالي، بشاهد للضلع والبرية، هذه حكاية قصة الترحالي، نظمتها في سالفة جنية، لحدون يقول اني مع الجنسالي، اوقاتهم في حزة تلقى فيها، سلامتكم. صحة ابدانك. مع الشاعر مقبول ابو فراك العطوي. يقول افلحت خيالي، هذه بيتين بعطيكم اياها واعطيكم القصيدة. خيالي يروي بوصفك كل من ضمئت، تريدون مني دلو الشعر فانا آتي، فعندي من الابيات العظام وان حميت لتشفين غليلا بمن كانت فيه آهاتي. اما القصيدة اقول صرفت فنجالي على صرفت الليل، ورهيت من فنجان زانت سواته، صرفت فنجالي على صرفت الليل، ورهيت من فنجان زانت سواته، الدلة معطرها من البن والهيل، ومسمار بين في دلالي حلاته، وكتبت خطي يوم عيبي الحيل، يما الذي بالطيب عز وثباته، يا ابوي انا ذقت كاس الغرابيل، حظي وقبل العام لاقى مماته، ما حيلته يلحق ركاب الرجاجيل، الطيب فات ومكسب الطيب فات، وجودي وجود اللي طوتها البهاديل، شايب تدل قدام رجله عصاته، القوم غاروا يم بيته على خيل، وقفوا بذوده واستحلوا بناته، يصيح من حاله ومن قلت الحيل، لا رد قوم ولا سلم من شماته، على وليف تلني تلت السيل، لا تلب الوادي شجره وحصاته، ان كان الحب يهز الرجاجيل، انا قتلت الحب واعلن وفاته. سلامتكم. سلامتكم. الله يعطيك العافيه. طول عمرك. هلا.
الآن مع مشاركة مع أخونا يوسف الهرفي. هذه ترحيبية أقول يا مرحبا والكل هاليوم مسرور، وحلى الليالي زاد معكم حلاها. يا مرحبا والكل هاليوم مسرور، وحلى الليالي زاد معكم حلاها. نفرش دروب اللي حضر ورد وزهور، وبحضوركم ليلة فرحنا تباها. وبحضوركم ليلة فرحنا تباها، حضوركم لفرحنا يشرح صدور، والنفس في قمة سعدها وهناها. ليلة فرح وقدومكم زادها نور، وانتم كمال فرحها ماضيها. روض الفرح بقدوم الأحباب منطور، أروى المشاعر بالسرور سقاها. والورد بدروب المعازيم منثور، وزهور ترسل للحبايب شذاها. وزهور ترسل للحبايب شذاها. سلامتكم. مع مشاركة مع الشاعر موسى العطوي. عبد الله العماوي العطوي. أسلم. أسلم. السلام عليكم، مساك والله بالخير الجميع. هذه مردة بين أبوي عبد الله حمد العماوي والشاعر ظاهر عودة هيوم العطوي. يقول ظاهر دنيت لي من خيرة الهجن منجوب، وحطيت من فوقه جميع الكلايف، يزهي عليها القش لسار مركوب، فوقه دوير علايق والسفايف، حرا على السجة مطبع ومدوب، مقولم الخفين والبطن هايف، منزله راعيه للسوق مجلوب، ولكن سلوه مدربين العسايف، من فوقها الركاب وشداد مكروب، والوزم الهجان لكن خفايف، يراك بوضيحان توجه لصوب الدير هلي من خيار المصايف، حطيت لك في جيبته الثوب مكتوب، ابيه يصل للفريق الولايف، بيت لهم علي من الخط منصوب، يزبن به الطرق اليسار خايف، تلقى به الاجواد والضوء مشبوب، يستقبلون ضيوفهم بالحلايف، فيها الدلال اللي به البن مصبوب، مقند يبعد خو الراس كايف، ديوانهم عند المناعير مرغوب، ضحك وناسه والكلام الطرايف، وخص ابو متعب هو يقوم بالنوب، له منزل عندي ما هو زيف زايف، من لابس يوم منها هوش وحروب رجومهم يشهد لها كل نايف، يوم الزمان الصلف كاسب ومكسوب، عدوهم يكفي عن الذود عايف، اللي غزاهم راح خاسر ومغلوب، عزي الحاله يوم لحقوا الردايف، علمي صدق ما هو سواليف وكذوب، ما اقول هرجن يكتفيها الحسايف، علمي صدق ما هو سواليف وكذوب، ما اقول هرجن يكتفيها الحسايف، واليوم ساد الامن والشر مشطوب، في ظل اخو نوره مثل ما انت شايف، يا يطوعون العائله لين ما يتوب، رفرف علمنا مع نسيم الهفايف، يا ابن حمد قلبي له سنين منهوب، ولا احد ترى عن حاله اخوك الرايف، والله ما اشكي منها واحب رعبوب، هذا الطريق اعلنت عنها النكايف، لكن قلبي منها والبدو مقضوب، ينزف عليهم يوم قفوا النزايف، اسند لك الشكوى وانا الجسم اسند لك الشكوى وانا الجسم مسلوب، ولا تلوم عين انكب منها ذرايف، طلعت ما بالجاش والصدر منحوب، وانت الفهيم الافني كل نايف، وصلاة ربي عد ما نشد مركوب على محمد يوم عرض الصحايف. هذه قصيدة الشاعر ظاهر عودة هيوم العطوي. خلوها اسمع ما نبي. شوش على تفضل. تفضل ما هو الغرض. هذا الرد من ابوي عبد الله حمد العماوي. يقول حي الجواب اللي تقل در محلوب، من ديد حمراء ضارية للعطايف، مرمعها ما بين حومه وخيشوب، معدود مصلاح نياقه ولايف، عناها بن هيوم من فوق منعوب، اسلالة ما فيه رد وهدايف، طويل غارب شوح مهزوع عرقوب، طويل باع وباقي له وصايف،
اللي شرد مع خايع انتقل مرعوب، اسبق من السرحان ذيب الخطايف، يورد العطشان في قيض لهوب، تقول من سحلات ولا الرهايف، عليه قرم غلام دليل تدروب، ونوخ وسلمني جميع الظرايف، خط البراكان شاعر ومحسوب، ظاهر ولد هيوم بالطيب نايف، عليك وزود يا فداه اسم بالمجاليس قبقوب، كريم واحمر عين وابيض صحايف، من لابتن يوم لقى صمرة قلوب، لا يبس الدون السنون الشفايف، فنجالهم لو سيق مهوب مشروب، لو القبيل دهات قوم الصفايف، لحولوا للهوش من دون ضبضوب، دون النياق اللي ذراهن عجايف، يا ما رموا من دونهن كل مشنوب عقيد قوم وكل قوم الصلايف، هذا الصحيح ولا بها نفض تجوب، واكيد للشجعان تبقى خلايف، وعزتي للي من البدو مصيوب، وقلبه على البدوان ساير نصايف، والله جعل الذنب كفارة ذنوب، والقلب محدي جبره بس نايف، شكواك بترة مالها فروع وشعوب، بيت الشعر نساك حب العفايف، تقول ما ينشاف افياض ودعوب، ويحسن عزاك البني تهبل عدايف، شفته على الديران مطوي ومكبوب، ومعانده متقطعة والرفايف، وراعيه قد حطوه في شبه بدروب، ولفوا عليه من القماش اللفايف، واسمح وسمعني وانا كل عيوب وبنياق يصير فيه عجايف، وسلامتك. الله يعافيك. ثلاث ابيات واقول حنا لنا بالنايبه مسند نعز، نسند على من لا زبله يعزه، لجاه مندوب من جلسته فز، حريص لنا في كل ساعه وحزه، جده اخو نوره لنا التمركز، يا ويل من عاداه للموت لزه، وخاله ابن حثلين بالجمع لا كز، تشبح جوارح جايعه من مكزه، اختامها بسيفك على راسها جز، اني مع الشيطان بروس هوز. هيا يا طارق هيا.